خير، ليه عم تتناوى؟ لا ما في شيء، بس بدي اسالك على مريضه قرايبتي كانت عمكم اسمها بوشينا، وين صارت؟ بوشينا؟ إيه؟ قرايبتك؟ والله بوشينا حالتها تعبانة واخذوها على بيروت لتتعالج. على بيروت؟ ايه على بيروت. عندك مشكلة؟ لا ما عندي مشكلة، وين المشكلة؟ بدني ربي. على بيروت. لا سعدو، شو عم تساوي هون؟ لا كرمو الدبة تبعه عم تضرب على راسه، فهي طالع على الحمام عم ينحسر. لك ضربة دخل عرب انت وياه. لكن انا بدك تلبسني السرقة؟ انا ما حكيت شيء. لكن مين اللي حكى؟ مو كرمو، ملتهب عليه الحردبه، بجوز عم يترتر عليك. على كل هلا ماني فاضي لكم، حسابك بعدين. ليه منت علينا عاملين فيها همشري قال يعني، والله ما لي خلق. لا الله لا يحرمني، والله اخلاقك ضيقه صايرة. لو سمحتي، تفضل. وين بلاقي الدكتور عصام؟ بهي الغرفة. شكرا. دكتور. خير حبيبي؟ خطار متصاوب. اوف، وينه هلا؟ حطيته ببيته بقهوة. طيب سيبني رح اجيب شنطتي والحقك. ناطرك برا. يلا سحاب، خليني معه على المسند.